الشبيكه هي هذه كما كتشوفوا، كتجي في التشباك ديالها. غنعوضوا الشباكيه اقتصادية وبلا تشباك. عندي كيلو الدقيق، حيت منه كاس ديال الدقيق باش نزيد كاس ديال الجنجلانه البنات مطحون مزيان، وعندي كاس بين نصو زبدة ونصو زيت البنات، وعشقه كبيرة د القرفه وخماره البنات، درت عشقه صغيرة، عشقه صغيرة د مليح. الخلة البنات غندير منه جوج عواشق لانه هو اللي كيجيبها رطبه. دابا غنخلط كلشي، الا خاصني شي حاجة غنزيد شوية د الماء. هيا البنات دلكتها، خليت العجين شوية ما هو رطب ما هو قاص. دابا غنديرهم كويرات، دابا غنخليهم يرتاحوا شوية. دابا غنخدمها بالدله. هانتوما البنات سرحتها، غنجمعها كي المسمنه البنات، نتوما كتشوفوا كي المسمنه، وغنخليها ترتاح وعاد نعاود نسرحها عاد نشبكها. دابا البنات غنسرحها. البنات انا سرحت الرق هو هذا كما كتشوفوا، خدمت فرينه ديال المايس مايزينه. دابا غنسرحها بمايزينه، نرش عليها مايزينه هكايا هك. دابا البنات غنقلبها هكايا، نبقى ندير شوية ديال المايزينه هكايا، الكبر يبقى على حسابكم، ونعاود ثاني هكايا وندير لها شوية ديال المايزينه. البنات كنقطعوها هكايا الغلظ على حساب داكشي اللي بغيتو، وملي كنفتحوها البنات غنخدموا الموس باش نفتحوا هاد الفتيحات مع تنكونوا دايرين لهم مايزينه. نتوما كتشوفوا كيتفتحوا، ونفتحوا الاخرى وكتجينا هكايا مفتوحة. الا جات شوية دايرة كنقطعوهم، الا جاونا هاد الجنيبات هادو غليوضين هكايا كنقطعوهم وكتجينا مشبكه راسها. هي الشباكيه البنات، الشبيكه هي هادي، الشبيكه هكا كتجي رطيبه.